صحة فطوركم الزينات، ان شاء الله راكم ملاح وصحتكم مليحة. اليوم جيت نشارك معكم تاني نوع من حلويات العيد. جبت لكم délice اللوتوس، لكن ماشي باللوتوس، بديل تاع كريمة اللوتوس، يجي بزاف بنين وطبعا يجي يستقام لكم يعني moins cher. شوفوا الوصفة للاخير وخلوا لي الراي ديالكم وبارطاجيو باش هكا نتوما تعاونوني تكبر القناة ديالي. راح نبداو الوصفة مع بعض على بركة الله. اول حاجة راح نخدموا هنايا غاناش تاع اللوتوس. عندي هنا 300 غرام من الشوكولا البيضاء مقطعه مع 150 غرام من la crème fraîche، لازم تكون 35% من الدسم. voilà هنايا خلطتهم، درتهم على نار تكون قليله، قسمه يذوبوا لي فقط، ما نخلوهاش تغلي ولا غير قسمه يذوب لنا كلش. نقعدوا نخلطوا حتى يذوبوا كلش. راح نضيفوا لهم 40 غرام من المارغرين، نزيدو نخلطوا كلش باش تذوب لنا كذلك. Voilà، لانه اصلا تكون شوكولا وهذاك la crème fraîche يكونوا déjà دافيين. هنايا البنات بديل تاع اللوتوس عندنا هذه الكريمة تاع البيمو، كريمة تاع la crème galette هكذا واسمها، تاع la marque بيمو. راهي دير normalement 37,000 ولا 35,000. هاد la boîte فيها 400 غرام. شوفوها البنات راح تلقاوها، انا شريتها عند ليبيا لوازم الحلويات، طبعا عند اللي يسكنوا في بيرتوتا ويحبوا يشروا البنات تلقاوها عند السلطان سليمان في اقامه جنين التماك جاي. Voilà البنات خلطت كلش ومن بعد البنات هنا نضيفوا زوج مغارف من هذيك الكريمة حتى ثلاث مغارف كيما تحبوا، تعطينا الذوق فقط. نخلطوا كلش ومن بعد البنات نديروا papier film، نديروه en contact، لازم يقيس لنا الكاناش ديالنا ونخلوه يبرد. مثلا الا درناه في الليل نخلوه حتى غدوه من داك الصباح باش نخدمو به، والعكس صحيح، اذا درناه الصباح نخدمو به في الليل. لازم يبرد لنا، بصح يبرد على برا بحرارة الغرفه، ما ديروش frigidaire parce que هكاك من بعد راح يغلبكم، يبس بزاف ويغلبكم ما تقدرولوش. انا هذا كنت نديرها خطا، ما كنتش نعرف مع الاول، à force تعلمت الحمد لله. من بعد نجو نخدمو هنايا la pâte sablée ديالنا اللي نديروها الطبقة الاولى يعني القاعده. عندي 250 غرام من المارغرين، زوج حبات بيض كاملين، نص كاس من النشا، نص كاس من الزيت، وكاس من السكر الناعم. الكاس اللي كيلت به طبعا تاع ام وليد. نخلطوا جميع المكونات ونشفوها بالفارينه. الفارينه هنا نضيفوا بالتدريج البنات حتى نتحصلوا على عجينه تكون طرية تاع صابلي. انا هذه الكمية البنات راني قلت لكم المرة اللي فاتت déjà فيلميتها في la vidéo السابقة نفسها، يعني قسمتها على اثنين، درت نص لهذا تاع اللوتوس ونص درتها لهذاك تاع ال pistachio، يعني ديروا نصف الكمية لهذا تاع اللوتوس. Voilà، ومن بعد نبدا نطبع بهذاك ال ovale العادي، نطيبوها على ال tapis البنات باش تخرج لنا هذاك الخطوط. كي نجو البنات نشكلوا هذا، نحبوا نطبعوا la pâte sablée ديالنا، دائما نديروا un sachet هكا، voilà هكا، ونبداو نطبعوا فيهم البنات. حتى هادوك واش شريت في la vidéo تاع لوازم تاع الحلوة تاع pistachio كامل تلقاوها عند اللي يسكنوا في بيرتوتا ويحبوا يشرو، تلقاوها عند لوازم الحلويات عند السلطان سليمان اللي قلت لكم جاي في اقامه جنين. انا قلت تلقاو عنده كلش، يبيع كل حاجة، تلقاو عنده، حتى عنده une page في الفيسبوك والانستا. راني نشري دائما نقضي عنده les moules، كل حاجة جديدة تلقاوها عنده. هنا البنات باش نجو نخدموا ال délice ديالنا، عندي 600 غرام من الشوكولا البيضاء مع 200 غرام من هاد الكريمة تاع البيمو ولا galette. Voilà، نزيدو نضيفو لها 200 غرام قلت لكم من هاد الكريمة، وتقدروا ديروا الزبدة تاع اللوتوس. انا درت لكم بالبديل باش يجيكم شوية اقتصادي. راح نضيفوا له 100 غرام من الجوز يكون مرحي هكا رقيق، 100 غرام من الجوز، ونزيدو نضيفوا له 125 غرام من الكاطو. هنايا كاطو دوك نوري لكم تاع بيفا، هو بديل زعما تاع اللوتوس، هو ماشي ما يشبهلوش في le goût mais زعما نقولوا حاجة locale. Voilà هدايا رحيتو رحيوه غبرة طبعا، وخلطوا كلش. Voilà، طبعا لازم تكون الشوكولا دايبه على حمام مائي. Voilà خلطنا كلش حتى يجنسونا. Voilà البنات هذا يجي بزاف بنين. تقدروا تعوضوا bien sûr بال gâteau تاع اللوتوس، بصح حتى هكا يجي بزاف بزاف بنين، وتانيك ما يجيش حلو كامل. يعني اللي يحبوا يديروا هكا غاتو هكا كيما هادوما ما يجيش حلو كامل، parce que كاين شفت بزاف اللي يشكو من هذاك pistachio amandine وهذاك، يقولوا كامل حلو، mais هذا صدقوني parce que هذاك déjà كل حاجة فيه حلوه، mais صدقوني هذا ما يجيش حلو كامل، يجي متعادل ويجي بزاف بنين. راح نجيبو هذا ال moule البنات، يبان لكم كبير، هو non بزاف صغير، بزاف cute يجي ما شاء الله. voilà، راح نعمر النصف، يعني نعمر النصف تاع ال moule ديالنا. هنا شوفوا دوك هبلني وليدي، عمر لي، شوفوا طيح لي هذاك الجوز، la crème دارها في الحيط. سكتوا برك، شوفوا كي نقول لكم هبلني باش فيلميت. شوفوا اسمحوا لي لا شفتوا كاش عفسه طاح تليفون ولا عفسه حاجة مسخه ولا، عرفوا باللي وليدي. هنا واش نديروا البنات؟ عندي هذيك الكريمة تاع البيمو، هذيك درتها هكا خطوط فوق ال papier cuisson ودخلتها المجمد تجمد لي، ومن بعد ضفتها في الوسط. voilà، وراح نزيدو نغطو من الفوقه كامل. ومن بعد كي تغطوا من الفوقه البنات، حاولوا انكم تخبطوا ال moule تاعكم كامل باش يجي متساوي. ولهاد الكريمة تاع البيمو البنات راح تحتاجوا علبة تجي فيها 400 غرام، وكذلك راح تزيدوا تحتاجوا حوالي 150 غرام واحدة اخرى. العلبة قلت لكم تجي فيها 400 غرام، donc راح نحتاجو العلبة كاملة ونزيدو نضيفو حوالي 150 غرام من علبة الثانيه. فهمتوني البنات؟ voilà، ومن بعد ندخلهم للمجمد يتجمدوا لي. Bien sûr هذيك ال 550 غرام، يعني علبة وشويه، هذيك راح نحتاجو فيها للغاناج ونحتاجو تانيك للحشو ولل délices ديالنا، donc يعني كامل داخله فيها كلش. ومن بعد ندخلوها البنات المجمد حوالي 5 دقائق برك تكون وجدت جمدت لنا. نجيبو ال cure-dent. دائما البنات كي يكونوا هادوما les moules تاع 3D هكا راح نحتاجو ال cure-dent، ما ديروش بالموس، لانه انا مع الاول تان كنت ما نعرفش، ومن بعد تعلمت انه لازم ما نديروش بالموس parce que راح يتقطعوا لنا. ومن بعدك جبت الحبات دياولي، voilà هاملك على جنب، و bien sûr ال sablé. voilà هاوليك باش طبعت بهذا الطابع هكا. voilà، يعني حمروه شوية البنات باش يجي يعني شباب. ومن بعد نجيبو الشوكولا شوية اللي فضلت لنا ولا ونلصقو هادوك les délices ديالنا. voilà نلصقوهم كيما راكم تشوفوا. بعد ما نلصقوهم كامل، يعني نكمل الكمية ديالي كاملة نلصقها، نروح نزينها بالغاناش ديالنا. ضروري كما قلت لكم البنات، اني ناكد لكم انه الغاناش ما تدخلوش للثلاجه، لانه راح يغلبكم ويولي بزاف يعني قاصح، ما تقدروش كامل تبوشيوه. قلت لكم انا بكري كنت نديرو في الثلاجة وما نعرفش ومن بعد نحصل، donc خليوه على برا من الاحسن، يعني تخلوه يبات، مثلا تخدموه في الليل وغدوه الصباح تروحوا تخدموا به، ولا العكس تخدموا به، يعني تخدموه الصباح وتخدموا به في الليل. voilà هذه هي la douille اللي خدمت بها، تحبوا تصوروها البنات باش يخرج لكم هكذاك هذاك الشكل اللي شفتوه. راح voilà مباشرة نروح نبوشي، يعني راح يجيكم سهل بالبزاف كي تكونوا تبوشيو او يجي الشكل ديالو بزاف شباب. donc هاد الحلوة البنات بزاف شابه، يعني تستحق تجربه. ولقيت لكم يعني بديل تاع اللوتس، وجربت لكم هاد الكريمة اللي راهي دايرة حاله تاع البيمو، تلقاوها partout. وقلت لكم اللي يسكنوا في بيرتوتا تلقاوها عند السلطان سليمان في اقامه جينين، راهو عنده كلش، حتى les moules تلقاو عنده هاد ال moule. voilà البنات، وراح نزيد كذلك نضيف له الورد كما راكم تشوفوا، هذا الورد يعني جا ما شاء الله. ان شاء الله تنال اعجابكم وتجربوها وتخلوا لي رايكم في التعليقات، ونقول لكم مع السلامة البنات وصحة سحوركم. نتمنى انكم تخلوا لي تعليقات جميلة ديالكم وتبارطاجيو la vidéo بين الاصدقاء باش تكبر لي القناة، وهكا تكونوا ادعمتوني. ونقول لكم مع السلامة.